محمد إبراهيم. بارك الله فيك. بعد وصيتي لك بتقوى الله سبحانه وتعالى ولزوم سنة الرسول صلى الله عليه وسلم واتباع آثار السلف، بالنسبة للتأليف والتصنيف أن تجعل عملك مكمل لمن سبقك من أهل العلم، فتبدأ من حيث انتهوا ولا تبدأ من حيث بدأوا، لا، حتى يكون عملك مكمل لعمل من سبقك من أهل العلم. هذه يعني حتى يصير يعني بإذن الله جهودك وأعمالك مكملة لأعمال من سبقك إن شاء الله، ويكون فيها فائدة قوية في المكتبة العلمية في الحديث إن شاء الله في العلوم الشرعية بإذن الله. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقك ويبارك فيك ويوفقنا وإياك لما يحبه ويرضى. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعني أهم وصية أنا وصيت بها هذه. مثلا الشيخ الألباني حقق أحاديث كثيرة صححها وضعفها. نحن إذا أردنا أن نكمل عمل الشيخ الألباني علينا أن ننظر في فقه هذه الأحاديث، في معانيها، كيف نخدمها من جهة دفع التعارض عنها، كيف نخدمها من جهة بيان دلالاتها، كيف نخدمها من جهة بيان فقهها وما يتعلق من الأحكام بها. هذا يكون عملنا حتى نكمل عمل الشيخ الألباني رحمه الله. هذه نصيحة كريمة. بينما بعض الناس لا، خلاص الشيخ الألباني صح وضعف أنا أرجع مرة ثانية أعيد النظر في الأحاديث تصحيحا وتضعيفا. لا، لكن أنت أبني على كلامه، وإذا مر معك في الطريق إذا مر معك في الطريق ما يحوجك إلى أن تنظر في السند انظر، لكن لا تجعل هذا الأصل. الأصل أن تكمل عمل الشيخ الألباني. عرفت؟ جزاكم الله خير. وهذه يعني احنا مشكلة بنلمسها الآن في الساحة العلمية، إنه أغلب الطلبة كلهم أصبحوا زي طريقة الألباني، كلهم بس فقط تصحيح وتضعيف. الله أكبر. بس إنه حديث ده صحيح الحديث ده ضعيف. طب كملوا العملية، كملوا، بينوا فقهها، بينوا دلالاتها. أعمال كثيرة ما شاء الله. أيوه، أعمال كثيرة. هو سوى أعمال كثيرة. أيوه. نحن نكمل. هذا أحسن. هذا جزاكم الله يوفقكم ويبارك فيكم. بارك الله فيكم. الآثار العلمية لمشايخ الهند الكبار كلها طبعت بالعربية. بعضهم طبيعي وبعضهم مخطوط إلى الآن. الشيخ مبارك فوري، الشيخ أيوة، يعني مبارك فوري رحمه الله كتب كله كتاب طبيعي بتوفيق الله. عبد الشمس العظيم مبادئ. أيوة طبيعي بتوفيق الله. الحمد لله. الذين جاءوا بعدهم أيوة. بالعربي كله طبيعي بتوفيق الله. طبيعي. الذين جاءوا بعدهم من العلماء الشيخ بديع كل. لا يعني كتب شيخ بديع أكثرهم أردو. أكثرهم مخطوط. يعني مخطوط إلى الآن. طب ليش ما ينظر في إن شاء الله. أخوه الشيخ محب الله يعني له في الأردية طبيعة بعد، أما شرحه زي صحيح البخاري وكتب أخرى أكثرهم مخطوط إلى الآن. ليش ما تشتغلوا عليه؟ إن شاء الله. إخراجه. إن شاء الله. ولا أهله ما يريدون يأخذوكم؟ لا هم من زملائنا. ايوه، يحاول تخرجوا كتب المشايخ هذول. ان شاء الله. بديع الدين السندي والشيخ محب الله اخوه معروف هنا يعني. ايوه. كان عندنا الشيخ بديع. نعم هنا في الحرم المكي. نعم. كان يدرس في الحرم المكي، كان صحيح البخاري. الله اكبر. ايوه. يعني انتم درستم عنده في الحرم المكي؟ لا ما درست والله، بس انا ادرس يعني سمعته في اشرطه وقرات بعض كتابات ورسائله، مثلا صمت الابريز بتخريج أيوة. مسند عمر بن عبد العزيز. أيوة. ورسالته في وضع اليدين على الصدر بعد الركوع. نعم. ورد الشيخ محب الله عليه. الله اكبر. ونحو ذلك من الكتب والرسائل. جزاكم الله.